في فرنسا. اوكي، وده بسيبت الاوراق ولا ما زال؟ خويا مازال ما زال. وي شحال بقى؟ ما دفعتي ما والو، ما درتي حتى شي حاجه؟ مازال خويا ما دفعت. ان شاء الله يكون خير قريبا. الله يسهل عليك. شنو بغيتي تقول لي في اللايف ديالي؟ خويا ديما كنت كنصيفط لك، ديما كنت كنصيفط لك كيفاش كنبغي في الخدمه، خاصك تكون كنخدم انا بالليل، داكشي علاش ديما كنت كنصيفط لك وريك لا باتيسري نوريك العيبات. اوكي، مرحبا بك اخويا مره اخرى. جي مرحبا بك والله، الا لقيتيني عيان قسما بالله. الله يحفظك ليا خير بزاف. اجي معايا مره اخرى، انا نعقل على البروفيل ديالك، انا نشوف البروفيل ديالك. اوكي، انا نعقل على البروفيل ديالك. عندي 20 عام خويا. اي مره بغيتي يكون بزاف ديال الناس مرحبا بك. عندي 20 عام 20 سنة. وباش تنصح الدراري اللي بغا يمشيو لفرنسا؟ خويا ننصح كاع الدراري اللي بغا يجيو هنايا ويجيبوا معاهم شي حرفة، يجيبوا معاهم. انت جبتي معاك شي حرفة؟ نو انا ما جبتش معايا حرفة، ولكن جيت هنايا درت الحرفة. شنو الحرفة ديالك دابا؟ الحرفة ديالي دابا انا باتيسري. باتيسري؟ آه الله يسهل عليك. دابا باتيسري؟ لا وي باتيسري ديال بصح دابا. الله ورينا باتيسري. شنو بلاصه فرنسا هذه؟ راه دابا عاد جيت نخدم، كنخدم بالليل. خيبة دابا فين كاين دابا؟ ماشي باتيسري دابا؟ دابا انا في ترونسبور. اوكي اوكي اوكي. يلا اخويا شوف، طلع معنا شي مره اخرى ومرحبا بك. الله يجازيك الخير ديالك ان شاء الله اخويا باطل. ان شاء الله في راسك. الله يحفظك. السلام عليكم دراري. تحياتي لكم كاملين، الله يسهل عليكم و الله يسهل اي واحد. On va te faire enculer le monde. C'est comme ça la vie. نموت عليكم كاملين الدراري اللي باقي معايا في الوقت. كاين بزاف المواضيع بغيت نناقشهم، ولكن اسمحوا لي بالتجربه اللي عندي في الحياه، ما كاينين بزاف د الحوايج، ولكن انا ديما كنكون شويه عيان، كنشرب وداكشي، ما كنتسوقش. واحد قال لك قلبك مزيان اخويا. الحمد لله ما كنت عدى على حد، ومزيان مع الناس، وكنساعد الناس في الخفاء. كاين الناس اللي خلصت لهم الحاولي، كاين الناس اللي خلصت لهم الضو، كاين اللي خلصت لهم الماكله، كاين الناس اللي خلصت لهم بزاف د الحوايج. ما كنديرش داكشي في سطوري اخويا. الحمد لله. What they say in English? What goes around comes around. ولا كيفاش كيقولوا؟ What comes around goes around. ولا ما عرف والله، إلا نسيت بالله. قال لك ديما الخير كيرجع ليك. اسمعوا لي الدراري، انا شويه سكران اليوم. تحياتي لكم كاملين. انا كنسكر الدراري مره كنسكر فوالا. اليوم سكر شويه. ساتدي السبت يوم الحد. الله يحفظك اخويا مروان. الله يحفظك. بادر قاد الفلجة الصوت. شوف خويا نقول لك واحد الحاجه. الفلجه بالنسبه للفلجه، بزاف ديال الدراري كيتفرجوا هنايا. الفلجه علاش ما قديتهاش؟ غنقول لك علاش. بزاف الناس غادي اللي كيفهموا في السنان غادي يفهموا علاش. دابا الفلجه ها هي، كتشوف السنان ديالي شتي نقيين كاملين، ما حيدت حتى شي سنه، 37 عام. ها انت الفلجه. مشيت ندير لي باك باش نجمع الفلجة، ولكن هنايا طلبوا لي 10 مليون في السويد، ماشي في تايلاند ولا في الفلبينز ولا، كنت غنديرها في السويد. ولكن المشكل ديالها هو خصني نحيد جوج سنات لتحت. الناس اللي كيفهموا السنان غادي يفهموا علاش. حيت عندي الفك العلوي
نازل على الفك السفلي، وضروري خصني نحيد جوج سنات لتحت باش ندير لي باج باش يتسد ليا الفلجه. انت اللي جبتي لي الموضوع ديال الفلجه، ماشي ما عنديش الفلوس باش نصايبها، ولكن البروبليم باش يحيدوا لي جوج سنات لتحت درت انولي لداكشي، خليت الفلجه ديالي حالي فوالا. اللي بغانا هكا هو هذاك، اللي ما بغاناش مشي تحوى. كيبانو صفرين زعما، كيبانو صفرين مع الجو ديال دابا مصفر، لحقاش كاين ضبابو. لا لا صراحة هادشي اللي كاين، انا مشيت للطبيب طلب لي 10 المليون وقبلتها وكل شيء في السويد انا في العام اللي فات، العامين دابا، ولكن قال لي خاصك نحيدو جوج سنات لتحت. علاش نحيد لي جوج سنات انايا؟ خلي ديك الفلجة هي هذيك. قال لك واحد شو غامين لو بونور، ديجا الفلجة هي لو بورت بونور، يعني ملي كتكون عندك الفلجة هي سي بورت بونور، نتمنى ما تكونش بورت مالور. عندك طبون في راسك، شنو السبب؟ ياك اخو انا عندي طبون في راسي، تهضر مع انجينيور غزبي تقول لي انا عندي طبون في راسي يا زبي، انت ماشي راجل تايا يا صاحبي، كون معنا راجل ولا نحوي الزام البوك. عندك واحد تقبا في راسك علاش؟ القلاوي صاحبي، شي اسئله، شي فداد كي داير، صافي مالو كور، صافي مالو كور غزبي. ما ضرب الفنك بالفلجة زوينة، الله يحفظك اخويا، الله يكبر بك. الدراري كنحاول من حاول من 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 بين الشراب، من بين الكارو، حيت ما بغيتش لكم البلية وما بغيت حتى واحد يتبلى، الله يسهل على الجميع. هادشي اللي كاين الملولي على وزن الزملولي، صافي هادشي اللي كتقول دابا، هادشي اللي عندك زعما تكتبو، عندك الوقت باش تكتب الملولي على وزن الزملولية؟ بس انا غنفوغ اصاحبي، علاش زعما عندك الوقت باش تكتب هادشي؟ الملولي اصلا مسكين ما عنده حتى شي حاجة، ما عنده طوموبيل رخيصة شارية ب 15 مليون 13 مليون، قوالبوه عايش الحياة ديالو، كيصور فلوس في اليوتيوب وداكشي. شنو دار لك اخويا الملولي؟ شنو عندك مع الملولي؟ مسكين غير كيدي بانيك الرو، خرجوا عليه من البوليس، ما قدروا ما غيخلوش يدخل يخرج من المغرب، خايفين باش يهضر عليهم، حيت هو اللي خرج من المغرب كاع اصلا ما غاديش يرجع. شحال من فلجة عندك؟ عندي واحد الفلجة في زبي، عندي واحد الفلجة، عرفتي علاش واحد الفلجة كي دايرة؟ يا إلهي علاش ما بقيتيش تعاود لينا على الحرب العالمية الثانية اللي شاركتي فيها؟ شنو الحرب العالمية الثانية ود القحبانة اللي جبتي لي أختي كندير فيها في الطبون ديال الحرب العالمية الرابعة أنا؟ القلاوي يعني صباح هذا ديال الزب، شي القلاوي ما نعش انايا تقول لي الحرب العالمية الثانية ولا زبي؟ القلاوي مازال ما نعش ود القحبة، مازال ما نعش ود القحبة تجي تعاود لي انايا الحرب العالمية الثانية ولا زبي؟ سير تحوى يا دين امك. شحال عندك في الساعة؟ دابا عندي تسعود قلق سبان ديال الصباح، تسعود قلق سبان ديال الصباح عندي انايا، بتيت نوال.
بدر عاودينا كيفاش مشيتي للسويد؟ راه ديجا قلت لكم باللي انا ما مشيتش للسويد ديريكت، كان عندي 14 عام فاش جيت لفرنسا وعشت فرنسا، ومن بعد مشيت من فرنسا مشيت لالمان دوزت في المان، ومن بعد مشيت من المان مشيت لسويد، يعني ما مشيتش ديريكت للسويد. ديجا قلتها شحال من مره في اللايف ديالي. وليني راك واحد الزمل ياك اخويا، الله يحفظك، نجدك بالبلاي في زكك. بادر شي بيسه من فضلك. قول عاش الملك. قربوز هيا با بروبليم، سا في بليزير والله، سا في بليزير باش نشوف هاد لي كومونتير هادو. ما كنشوفش هاد لي كومونتير ملي كنكون داير لايف. قال لك واحد صباح الخير، شكرا اخويا الله يحفظك. سوني بدر الله ينورك خويا، فين غنصوني انا واش عندي الوقت انا ديال القلاوي هذا؟ راك عزيز وغالي خويا، شكرا بزاف اخويا الله يحفظك. عمرو اي عمرو طلعني عافاك خويا بدر، بغيت نسلم عليك. اروينا ورينا طوموبيل، طوموبيل طوموبيل ولا طوموبيل؟ بغيت نشوف طوموبيل. عادي راه ورينا الطوموبيل تاعي انا اللي عشان الطوموبيل هي الحياه. طوموبيل ما طوموبيل، نقول لك واحد الحاجه، طوموبيل درتها على ود الحسد، الحسد ولاد القحاب. اما الطوموبيل راه كتبقى طوموبيل، كتشري طوموبيل ب 200 مليون شهر، كتضيح فيها 30 مليون 20 مليون، يعني طوموبيل كتبقى ديما طوموبيل، ماشي شي حاجه باش نفتخروا بها. الحديد كيبقى ديما الحديد، يعني ماشي شي حاجه نوريك انا الطوموبيل راني واعر ولا لاباس عليا ولا. الطوموبيل ديما كتبقى طوموبيل، الحديد ديما كيبقى، الماتيريال ديما كيبقى ماتيريال. انا غير نبغى نبين لك انا فيراري ولا نبين لك لامبورغيني ولا، الطوموبيل ديما كتبقى طوموبيل، الماتيريال ديما كيبقى ماتيريال. فوالا بس فوالا، شنو كدير في حياتك؟ شو انا انجينيور اخويا، راك كتهضر مع بريفي. اوكي مبروك عيدك اخويا، الله يحفظك اخويا هشام، الله يحفظكم الدراري كاملين. قدر واش الزواج هو الطريقه الوحيده اللي دير الوراق؟ نو بالنسبه للناس اللي بغاو يجيو هنا للسويد، كاين واحد الحاجه سميتها السامبو. السامبو هي واحد الطريقه اللي تعرف على قوريه تجي عندك المغرب، تعرف عليها تاخذ واحد التصاور مع الفاميليا ديالك، تعرف عليك تعرف عليها، كتجيبك هنايا وكتزوج بها، كتولي بحال الزوج ديالها ولكن ماشي مزوجين. وهاد الزواج هذا سميتو السامبو، يعني بحال مارياج بلون، تقدر تاخذ به الاوراق بلا زوج. واش بدر واش كتعرف تذبح؟ اش قال هذا؟ قلت ان انجينيور في فرنسا ولا الاسويد؟ لا خويا انا كنت قريت شويه في لا فرنسا، ولكن لانجينيور ديالي كملت في هنا في السويد، ولكن قريت شويه في الالمان وتعلمت شويه في الالمان، ولكن فاش جيت هنايا السويد كملت القرايه ديالي وتعلمت هنايا. يعني كنعرف شويه في فرنسا ياك باش نهضر نيشان، وكانت الموهبه ديالي الميكانيك، وفاش جيت للالمان يعني دخلت في لاميكانيك وداكشي، فاش جيت لهنايا كملت القرايه ديالي وشديت لانجينيور ديالي هنايا، وخدام هنايا مع سكانيا الرموكات، هذاك الشيء اللي كاين اخويا. ساكن في غابه ابادر؟ ما ساكنش في غابه اخويا، عندي الدار ديالي هنايا. انا بعدا وليت كنعرف بارك عليك غير انا. شحال فوتي في السويد؟ شحال فوتي في السويد دابا؟ نقول لك شي 14 سنه، ولكن في اوروبا كامله ضربت فيها طالع في 24 سنه. علاش مشيتي من يونهاو؟ الحسد ديال الامريكانيين والحسد ديال ولاد القحاب ديال المغاربه.
اجيت عيد منى وتزور عكاش. الدراري ما بقى لي والو في اللايف، غادي تقطع اللايف، بقى لي في دقيقة و40 ثانية. فلاح قال لك انجينير، اخ انا فلاح، انا فلاح الحبيبة ديالي. فلاحة بنت القحبة وجالس في الطوموبيل، الله ينعل القحبة، تمك يا بنت القحبة. ها فلاحة بنت القحبة وجالس في الطوموبيل. ها انا فلاح، هنايا فلاح، وانا جالس هنايا يا بنت القحبة، فلاح هنايا. قلت لك انا فلاح. فلاح كي جلس في الطوموبيلة بنت القحبة وهز البيرة. دراري تقطع اللايف دابا.